اهلا ومرحبا بكم من جديد في البودكاست ديالي مساحة أنوثة. اليوم بدينا فصل جديد، سلسلة جديدة، مرحلة جديدة. ولكن قبل ما ندخلوا في الموضوع خلوني نهضر معكم شوية على الرحلة اللي كنا فيها. السلسلة الأولى كانت على حب الذات، التصالح مع الماضي. هضرنا على كيفاش نبغيو راسنا بلا شروط، كيفاش نسامحوا الماضي، كيفاش نبنيو ثقة حقيقية براسنا من الداخل. وهذه كانت واحد الرحلة ديال الشفاء، وشخصيا تعلمت بزاف منها. تعلمت باللي حب الذات ماشي أنانية ولكن احترام للروح ديالي. تعلمت باللي الماضي ما عندوش سلطة عليا إلا إذا سمحت ليه أنا. وتعلمت على أن الثقة بالنفس ما كتجيش من الناس، كتجي من الهدوء اللي في الداخل ديالي. حاجة آخر، سمحوا لي بزاف على هذا الصوت حيت مريضة بزاف، ولكن قلت اليوم 1 نوفمبر خاصني ضروري ندير لكم هذا البودكاست. داكشي علاش الا كنتي جديده هنا كنصحك ترجعي تسمعي السلسله الاولى، حيت هي الاساس ديال اي حاجه جايه من هنا من بعد. هي واحد المرحله اللي غتنقيك من الداخل قبل ما تبني صورتك جديده في هذا العالم. واليوم غادي نبدل الاتجاه شويه. السلسله الثانيه ان شاء الله غتكون على الانوثه الحقيقيه، وعلى كيفاش نعيشوها بلا تصنع، بلا خوف، بلا ما نحاولوا نكونوا بحال شي حد اخر. غادي نهضروا على الجمال، على الطاقه، على اللباس، على الصوت، على التصرفات، ولكن من منطلق الوعي، ماشي من منطلق المقارنه، ماشي من منطلق انني نوليو بحال فلانه ولا فلانه. اذا ندوزو الانوثه الحقيقيه، هي راه ماشي نبره ديال الصوت، ماشي مكياج، ماشي شعر طويل. الانوثه هي واحد الطاقه، وهاد الطاقه كتخرج منك فواحد الطريقه اللي ما كتكلفيش على راسك فيها. هي الطريقه ديال الهضره ديالك مع الناس، الطريقه ديال التعامل ديالك في المواقف، وحتى في الطريقه ديالك وانتي ساكته. لكن في المجتمع ديالنا الانثى ولات كتحس بالخوف من باش تكون هي نفسها. حيتاش عندنا في هذا المجتمع الا كنتي ظريفه بزاف كيقولوا عليك ضعيفه، ما عندكش شخصيه. وإلا كنتي فريمون قويه كيقولوا لك قاصحه، قاسيه. فكتولي كتعيشي واحد الصراع بين واش نكون ظريفه ولا نكون بارده، اولا نضحك ولا نبان جديه. وهنا كيبدا يضيع المعنى الحقيقي ديال الانوثه. فالانوثه هنا هي ماشي شخصيه انت اللي كتختاريها، هي كتوازني بين انك تكوني رطبه وتكوني قاصحه. هي انك تعرفي امتى تكوني حنينه وامتى تكوني واقفه كما كنقولوا حنا في المغرب حسكه. امتى تكوني واقفه كراجل. هي فن، هي انسجام، ماشي فن ديال التمثيل. غادي نشارككم واحد الحاجه اللي تعلمتها في حياتي. انا في الاول كان كيصحاب ليا الانوثه هي نكون ديما ساكته، ظريفه، ما نتعصبش، ما نهضرش بزاف، ما نعبرش بزاف. ولكن مع الوقت فهمت بلي الانوثه ماشي هي نشد دوك المشاعر ونكبيهم عندي، ماشي نكبت المشاعر، ولكن الطريقه ديال التعبير عليها، هذيك هي الانوثه. يعني نقدر نكون زعفانه ولكن نعبر على داك العصب ديالي بواحد الطريقه اللي راقيه. نقدر نكون مقلقه ولكن نخلي ان هذا القلق ولا هذا الحزن يعلمني الرحمه، ماشي اللي نكون قاسيه. الانوثه هي القوه اللي كتكون هاديه، هي القوه اللي ما كتحتاج تشرح راسها. هنا غنسولو راسنا كيفاش نعيشوا الانوثه الحقيقيه. عندك واحد 4 الحوايج غادي ديريهم. اول حاجه تكوني متصالحه مع الجسم ديالك. هذا الموضوع ديجا هضرت عليه السلسله الاولى، يعني قلت لكم ضروري خاصكم تكونوا كتسمعوا سمعتوا السلسله الاولى. الجسم ديالك وماشي العدو، ماشي هو العدو ديالك. ما خاصكش تكرهيه باش تبدليه. تعتني بالجسد ديالك، تحب تبغي الذات ديالك. ماشي ضروري تكوني بيرفكت، تكوني مثاليه وكامله، ولكن كوني غير واعيه. كما كتبغي تعتني بناس اولا بالعائله ديالك، حتى راسك خاصك تعتني به. تاني حاجه
تستقبلي الطاقة الذكورية والأنثوية اللي داخل ديالك، يعني بجوجهم خاص تقبليهم. كل وحدة فينا سواء بنت سواء ولد، بجوجنا عندنا الطاقات بجوج. عندنا طاقة ديال الذكورة فقط، طاقة الذكورة بيان سور هي ديال التركيز والإنجاز، والأخرى أنثوية هي ديال تكون هي اللطف، الإحساس. الأنوثة الحقيقية ماشي تهملي الطاقة الذكورة وتخليها تقولي لا ديال الولاد، لا، ولكن خاصك توازني بيناتهم، تخدمي وتنجحي، ولكن في وسط داك النجاح والخدمة ما تنسيش تكوني حنينة مع راسك. ثالث حاجة، ما تقلديش فلانة، او ما تقلديش واحد الطريقة، عبري بطريقتك. كاين بزاف هنايا ديال المحتويات كيهضروا على كيفاش تكوني انت، كانه كيعطيك واحد الوصفه ديال الطياب، ديال الطبخ، ولكن هنا راه ما كاينش عندنا حنا غير قالب واحد، كل واحد فينا مختلف. الانوثه خاصها تكون ديالك، تكون خاصه بك، كتعبر على شخصيتك انتي، على صوتك انتي، وعلى الحضور ديالك انتي. ما تلبسيش بحال شي وحده باش تباني سوفت، باش تباني في حالها، لبسي باش تكوني نتيا مرتاحه. رابع حاجه، الانوثه والهدوء الداخلي. الانوثه كتبان في وسط واحد السلام الداخلي. الا كنتي مستريسيه ولا معصبه ولا خايفه من نظره الناس، غادي تبان في الطاقه ديالك. هذاك الشيء علاش كل نهار خدي شويه من وقتك، سكتي، تنفسي، تاملي، ديري روتين صباحي يكون غير بسيط، ما تكلفيش على راسك. كما قلت لكم، هذيك اللحظه اللي كتجمعي فيها بين راسك وروحك هي اللي كتخلي ديك الطاقه عندك راقيه. في الختام نقول لك باللي الانوثه الحقيقيه ماشي هي كيفاش كتشوف الناس، ولكن كيفاش كتخلي الناس يحسوا بيك وانتي حداهم. الانوثه كتخلي الناس اخرين يرتاحوا، حيت كيرتاحوا وانتي كاينه، حيت هي طاقه الامان ماشي المنافسه. وغنقول لك ما تحاوليش تكوني انثى مثاليه، كوني امراه حقيقيه، امراه كتغلط، كتعلم، كتنهار، كتوقف، كتعيش من قلبها ماشي من خوفها. وحتى لهنا هذه كانت اول حلقه من سلسله جديده، رحلتي نحو الانوثه، هكا غادي نسمي هاد السلسله. في الحلقه الجايه غادي نهضروا على موضوع اخر اللي هو كيفاش نفرقوا بين الانوثه الحقيقيه والتصنع. وان شاء الله نتلاقاو في الحلقه الجايه، وبسلامه.